في كل مكان في الدنيا تلاقي الناس بتتشعلق في أوطانها، وأنا بلدي طول عمري مدام شابط في أفطانها. الاسم هي الباب والعمر لسه شباب، والذكرى ملو كتاب. يلي أنا الورد وإنت الماء بتسقيني، غبت دبلت أنا وجيت بيت حيلي. يا عيني يا عيني يا ليلي يا ليلي يا عيني سلامات يا سيدي. ليلي يا عيني ليلي يا سيدي، ليلي يا عيني يا صاحب العقل اسمعنا، كلامنا شعبي وله معنى. في بورسعيد تشوف الفرحة في عيون الناس، تحس إنها احتفالات بالنصر ما بتنتهيش، شموخ وكرامة وحب للوطن من نوع خاص جدا. بورسعيد حدوتة كفاح وانتصار، بنى وعمار، صيادين وتجار، وتاريخ يشرف كل مصري. من يوم ما ابتدى حفر القناة في 1859 وأهالي بورسعيد بدأوا أعظم حكاية على شط المتوسط، استحملوا الظلم وحفروا أهم مجرى ملاحي في العالم. ولما صدر قرار التأميم الكل بورسعيد فرح وهلل، رغم إن من جواهم كانوا عارفين إنها مش هتعدي على خير. المقاومة في بورسعيد سنة 56 وصلت رسالة مهمة جدا للدول العظمى، إن شعب مصر عمره ما يركع لأي غاصب أو معتدي. قيادة المقاومة بتاع بورسعيد بتاعت الأمن القومي موجودة في بيت أبويا. هي بورسعيد كان ميزتها إيه؟ إن إحنا تعاملنا مع الإنجليز من قبل 56. خطف الضابط الإنجليزي مور هاوس كان موضوع الساعة في سنة 56. طبعا أنا زي أي واحدة في بورسعيد عشت حرب 56، وطبعا كان في مفاجآت ومواقف، وكان في حاجات بتصرفها من نفسي وحاجات تبع الظروف اللي أنا اتحطيت فيها. شعب بورسعيد كله لم يتأخر، الأطفال بتكتب على الحوائط Your king is a woman. Your king is a woman دي يعني أثارت ثائرة القوات البريطانية. فلما رجع بالعربية خطفت الطبنجة من إيده ورحنا ماسكينه كلنا، وعلي جاب العربية ورحنا حاطينه جوه العربية. نقلوني داخل مطار بورسعيد وحاولوا يوجهوا لي أسئلة خطيرة جدا تتعلق بمجموعات الفدائيين والتشكيلات العسكرية داخل بورسعيد. رفضت الإجابة، فبقيت أعدي حافية أروح للرجالة أقول لهم ما تخشوش الحتة لأن الإنجليز بتلمكم. بلغني قائد المحكمة البريطاني اللي كان داخل مطار بورسعيد انهم هيقتلعوا عينيا. انا طبعا كان دوري ان انا ادخل الناس تاني، ارجع تاني عشان ما تتضربوش. وبقينا طبعا لما دخلوا الدبابات هنلعب ايه، طلقه مدفع بتاع بندقيه او رشاش
في دبابه، لا، ده المتاح لنا. قال لي ضمن ضحايانا ضابط اصيب بنيران مدفعك، والاصابه افقدته عينيه، والحظك السيء لا زال على قيد الحياه، وانت جيت محكوم عليك بنزع عينيك لترقيع قرنيه عينين الضابط بتاعنا. كان في النقيب اللي هو مصطفى كمال الصياد اللي هو رئيس المجموعات، طلب من والدي واحده تنقل الاسلحه والمنشورات. قال له عندي بنتي. فانا بخبرتي العسكريه اللي كنت طالع من الجيش بصيت لقيت ان كان في طيارات هليكوبتر انجليزي نزلت قناصه على العمارات. كان البيت اللي يفتشوه يكتبوا عليه كلير. حمد الله جاب حته تبشيره وراح كاتب كلير على الباب كده، وبعدين جت دوريتين، دوريه من هنا ودوريه من هنا، بصوا لقوا المكتوب كلير يعني نضيف ما فيش فيه حاجه. فدي الدوريه دي قالت ان احنا اللي كتبنا، والدوريه دي تتهيأ لها ان ده اللي كتب، راحوا سايبين الحته وماشيين. انا ضربت على الناس القناصه دول، واخدت الاسلحه اللي موجوده ووصلتها في المكان المطلوب مني. وعدت المحنه وخرجوا الناس منها اقوى، واتحسم الصراع بسرعه لصالح مصر ولصالح بورسعيد والسمسميه. تم إنزال تمثال ديليسيبس من مكانه، بس مفيش حد ينكر إن التمثال تحفة فنية بكل المقاييس. بورسعيد النهاردة من أجمل المدن المصرية، جو ساحر طول السنة، شواطئ مكسية بالرملة الناعمة، نهضة حضارية وعمرانية تلفت انتباه الغريب والقريب. مدينة عصرية من الطراز الأول، ميادين وشوارع نموذج في الجمال والحضارة. ده غير أهلها، ناس على مستوى عالي جدا من الثقافة، وطبعا شطار جدا في التجارة. عشان كده بورسعيد بقت في المركز الأول على مستوى الجمهورية في التنمية الشاملة، يعني مستوى تعليمي وصحي وثقافي مرتفع جدا. بورسعيد نصرة العالم. الجريج اللي عايشين هنا في بورسعيد بورسعيدية أكتر من البورسعيدية ذاتهم، كالعادة المصرية، يعني باعتبار إن بورسعيد بنت مصرية. الأجانب لما بيعيشوا فيها بيكونوا مصريين أكتر من مصريين. اندماج الأجانب زمان في الحياة على أرض بورسعيد
خلق شكل معماري مميز جدا في البيوت والمباني، وبالأخص الكنايس اللي بتتصنف اليوم من أجمل كنايس العالم. أما المساجد آية في الجمال والشموخ، معمار وفن على أعلى مستوى من الإبهار والفخامة. الصبح ببورسعيد حركة ونشاط وعمل. وبالليل لو مش بورسعيدي تتمنى تكون بورسعيد. التاريخي في 73 حرب الأعوام الستة كانت آخر الأحزان، وأبطال بورسعيد كان ليهم مكان. قلت لفاروق اكبس عليهم في بالمركبة في حفرة فاروق، وأنا أقوم أجيبهم أنا وحسان. وفعلا قمت أنا وحسان، طلعنا الأربعة من الحفرة زي الفيران، طلعتهم في ظهر المدرعة وقعدت في وسط الأربعة الأسرى. كان من ضمنهم واحد منظره قائد في اللبس بتاعه وهيئته والمسدس في وسطه. طلع بعد كده نداء على السافية جوري بنداء الشكر اللي وجهه قائد الفرقة وقتها، فيه بيقول: كما حيا النقيب الجريح يسرى عمارة ومجموعته التي أسرت قائد اليوم 190 مدرع، والدولة كرمتني وحصلت على وسام النجمة العسكرية ونطت الواجب العسكري طبقة أولى وميدالية جرح الحرب والقدوة الحسنة. وبدأت بورسعيد رحلتها للعالمية.
بورسعيد بلد جميلة، ربنا عطينا فيها نعمة كبيرة، نعمة البحر. يعني الجو فيها مختلف خالص عن أي محافظة تانية ممكن تروحها. فرق بين درجة الحرارة في الصيف والشتاء ما بتحسسناش إن في اختلاف. الواحد بيطلع بره بورسعيد كتير بجد، بحسب الساعات اللي أنا بقضيها بره عشان أرجع. أنا بحب بورسعيد عشان فيها البحر، وكمان بروح المعدية وبروح بورفؤاد، وبحب كمان أمشي على دليسيبس، وبروح البحر وبمشي على طرح البحر. وكمان يعني بحب بورسعيد أكتر ما بحب أكتر حاجة. غير ناس كتير من البلد دي حفروا أساميهم بمية الذهب في مختلف المجالات. كانت لي علاقات بالمكان جميلة جدا، فأنا من الناس اللي نزلت البحر وركبت السفن وعرفت حاجات كتيرة جدا من أسرار البحر، الأماكن اللي فيها ازاي الناس بتصطاد الأسماك المعينة أو الأنواع المعينة من الأسماك. أنا نشأت في حي شعبي اسمه المناخ. هذا الحي كان كل سكانه أو أغلب سكانه من الصيادين ومن الناس اللي بتشتغل المهن المرتبطة بالبحر، من صناع المراكب الخشبية، من صناع الأشرعة، الناس اللي بتعرف تعمل الضمان بتاع المركب أو الفلوكة، الناس اللي بتصنع الغزل أو الشبك بشكل يدوي. بورسعيد فيها 7 أحياء: الشرق، العرب، المناخ، الضواحي، الزهور، الجنوب، وبورفؤاد. حي بورفؤاد بنروح له بالمعدية. حي جميل فيه طراز معماري مميز جدا، من جماله تحس انه قطعة من اوروبا، وده حقيقي لان ناس كتير من سكان بورفؤاد كانوا من الاجانب العاملين في قناة السويس زمان. ميناء شرق بورسعيد من أجمل وأحدث المواني في العالم، إنجاز تجاري غير مسبوق في مجال النقل البحري، دقة ونظام وعالمية في مستوى العمل. الله يا بورسعيد، مفيش حاجة حلوة في الدنيا مش موجودة فيكي. يعني
يعني بحب بورسعيد أكتر ما بحب أكتر حاجة.